أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. توكلت على الله رب العالمين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما زلنا مع الأبيات المنسوبة إلى هذا الرجل. كان من جملة المشاكل قوله: لست من خند فإن لم أنتقم من بني أحمد ما كان فعل. يعني تفسير خندق متعذر على ما يبدو، فإما أن أقول أو فإما أن نقول أن هذا البيت منحول مزاد في الشعر وليس من الأصل، وإما أن نقول كما قال بعض الإخوان بالأمس كأطروحة أن خندق لعلها واحدة من جداته ولا يفتخر بأجداده وإنما يفتخر بجداته، لعله لا شعوريا ويعلم أنه هو ليس من أجداده لكنه من جداته يقينا. الشيء الآخر الذي مهم إلى حد ما أن هذا الشعر يعطي نحو تبرير للجريمة التي أوقعها في كربلاء. في الحقيقة الذي نعرفه أن لها تبريرا آخر ينطق به الخطباء جميعا، إما أن تبايع وإما أن نقتلك، وهو انتصار لخلاقة يزيد وليس لأشياخه بفلسفة، لكن الذي يهون الخطأ أنهما تحت جامع واحد باصطلاح الأصول وباصطلاح العامة لو صح التعبير أو الناس يشربان من ماء واحد، لأنه هو يعتبر خلافة نفسه كانتصار لأشياخه، أنه كأنما حينما يصبح هو وأبوه وابنه ونحو ذلك مسيطرين على المجتمع فكأن شيبة وعتبة وأضرابهم الذين قتلوا بيد أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في بدر هم الحاكمين وليس هؤلاء الأشخاص. انتصار لأولئك. إذن فالانتصار لأولئك والانتصار لخليفتهم من معنى واحد في نظره وليس متباينين. الشيء الآخر الذي يشعر من أهمية أن المصادر التي نقلتها لكم بالأمس ولعله أكثر من مصدر قديم وإلى حد ما معتمد عليه يصرحون بأن هذه الأبيات لابن الزبعرة وقد تقرأ الزبعري. على كل حال مشهور أننا نقرأها الزبعرة، هذا الشاهد من هذا. والمفروض أن هذا المقدار من الإثبات التاريخي حجة، لكن في النقاش داخل كل شيء. حبيبي في الأبيات قرائن متصلة وواضحة على أنها ليزيد، وهو كان شاعر وعنده ذوق شعري وعنده من هذه الناحية أبيات كثيرة منقولة عنه ولعله منها ما هو ضائع، فمن غير المستبعد بل من القريب أن يكون شيء من هذا القبيل نظمه. ليس أشياخي، هل هي أشياخ ابن الزبعرة أشياخ يزيد؟ خلي تولي. ثم قالوا يا يزيد لا تشل، لماذا لم يقولوا يا ابن الزبعرة لا تشل؟ الإنسان تحكي لك حكاية حتى يصدق العاقل، قرائن متصلة على أنه ليزيد وليست لابن الزبعرة إلى حد يعني قطعية كالشمس الطالعة مع الشاهد. وكذلك بدر، من الذي حارب في بدر؟ أجداد يزيد أو أجداد ابن الزبعرة وإلى آخره. لعله بيت أو بيتين من هذا المجموع كحمل هؤلاء على الصحة أنها لابن الزبعرة، وأضاف إليها يزيد بشاعريته أمور كثيرة أكثر من ضعفها مثلا ممكن.
ولكنه لا شك أن السياق العام أو قل الاتجاه العام للشعر إنما هو ليزيد وليس لغيره. رجعت لكم أيضا إلى المصادر التي اعتمد عليها السيد عبد الرزاق المقرر في خطبة زينب وغير خطبة زينب. أيضا هي عدد من المصادر ربما فيها مكرر مذكورة في المصادر السابقة، لكن هو مصادره نقلها عن الطبري في تاريخه، وابن الأثير في الكامل، والمعارف لابن قتيبة، ونقل عن المعارف أما زينب الكبرى بنت فاطمة كانت عند عبد الله بن جعفر وولدت له أولادا. وأيضا نعرف أن الكاتبة المصرية الملقبة ببنت الشافع، وحسب فهمي أنها اسمها عائشة عبد الرحمن أو عائشة بنت عبد الرحمن، لها كتاب كامل في ترجمة زينب بعنوان بطلة كربلاء. والجرجي زيدان في روايات التاريخ الإسلامي وهي سلسلة 12-15 قصة مزج فيها التاريخ مع الخيال الأدبي، ودس أيضا فيها كثير من المعاني المسيحية والتبشير المسيحي، لأنه مسيحي مصري وليس محمولا على الصحة. المهم أنه في حينها انتشرت كثيرا خلال الخمسينات والستينات ورغب بها الناس. فالمهم أنه كان أحد هذه الكتب كأنما اسمه أيضا بطلة كربلاء وأنا بعيد العهد، فيها عن واقعة الحسين سلام الله عليه من أولها إلى آخرها، بس بالشكل الأدبي الذي هو يفهمه بطبيعة الحال. وهنا أيضا أطرح عن شيء معاصر أنا أجهله في حدود فهمي، أنه ينبغي أن يكون الشيخ باكر القرشي أدام الله أيضا كاتب عن زينب. هو كاتب عن الأئمة المعصومين كلهم، وكاتب عن العباس عليه السلام وآخرين، فربما كاتب عن زينب وأنا لا أعلم، لأنه حسب الظاهر كتبه إن أنا متعذر. ومزية كتبه هي المصادر، مزية كتبه الرئيسية التي يستفيد منها طبقته المصادر. يتعب على نفسه في المصادر كثيرا، مخطوطات وكذا وطلابه والأشياء الشاردة والواردة يدور عليها. من هذه الناحية هو جيد الموضوع جزاه الله. والظاهر أنه جاء ذكرها أي زينب الكبرى سلام الله عليها ببعض تفاصيل أمرها في عدد لا يستهان به من الكتب العامة والخاصة، وليس أن ندور تراجمها. طبعا كتب خاصة بالتراجم إذا باب جواب، لا، قد يكون مجرد رواية، قد يكون شيء زائد نادر موجود، كالعبد الفريد بن عبد ربه ومقاتل الطالبيين لأبي الفرج الأصفهاني ومعاد السبطين، وكذلك هذا المعارف لابن قتيبة والبداية والنهاية لابن كثير وغيرها، وهو عدد كاف جدا لإثبات التواتر بوجودها سلام الله عليه. وكذلك الكتب التي شنو ذكرت واقعة الصف حتما ورد اسم زينب فيها. على كل حال الإنسان يكون يدور هل ورد فيها اسم زينب أو لا، يعني المصادر المحتملة إما التراجم وإما الكتب التي ذكرت فيها واقعة الصف، سواء كانت اختصت بها أم لا من ناحية، وكذلك سواء كانت من كتب الشيعة أم كتب غيرهم، مثل مثير الأحزان لابن نمر ومقتل الحسين للخوارزمي ومقتل الحسين للسيد عبد الرزاق المقرم والإرشاد المفيد وتذكرة الخواص لابن الجوزي ورياض الأحزان للقزويني وينابيع المودة للقندوزي ومروج الذهب للمسعودي ومدينة المعاجز للبحراني ومقتل العوالم للبحراني أيضا والمنتخب للطريحي ومقتل أبي مخنف والمناقب لابن شهراشوب والمناقب أيضا للخوارزمي ونور الأبصار للشبلنجي ووفيات الأعيان من كان.
المستوى الآخر الذي يمكن أن برهن به، وإن كان لسنا بحاجة إلى الآن بعد هذه النتائج أن نبرهن، ولكنه إذا مثلا تنزلنا ولو جدلا عن المستوى السابق أمكننا أن ندخل في مستوى جديد من البرهنة على وجودها سلام الله عليها. أصل الفكرة هنا التلقي جيلا بعد جيل عن ذكرها وحسن ذكرها وأفعالها وأقوالها، بحيث تتصل الأجيال جيلا بعد جيل بجيل الأئمة سلام الله عليهم، ويتصل بجيلها التي كانت فيه من دون نكير أو مشكك أو غامز أو لامز صح التعبير، وإنما كل من يسمع يذعن من الخاصة والعامة، من العلماء والجهلاء، من المفكرين والبسطاء، من كل فئات الناس بمختلف مذاهبهم ومختلف ثقافاتهم ومختلف مشاربهم، يذعنون بذلك تلقائيا. وهذا لا يحتاج فيه أو لا نحتاج فيه إلى ما يسمى بالاستصحاب القهقري أو القهقرائي، أننا مثلا عندنا أن هذا اللفظ معناه كذا نفهمه الآن، فهل كان فهمه في زمن الأئمة سلام الله عليهم شيء من هذا القبيل أي مشابه لفهمنا؟ نستصحب قهقرائيا إلى زمان الأئمة، إلا أنه بالنسبة إلى مثل هذا النحو من التواتر والتلقي الجمعي أو الإجماعي يستغني بطبيعة الحال عن الاستصحاب القهقرائي. مضافا إلى مستوى آخر الآن أذكره مختصرا، وحاصله أنني في خلال الإشكال أول أمس مثلا أو في أي درس حينما عرضت السؤال بالتشكيك بوجودها سلام الله عليها، زعمنا في السؤال دعما لقضية السائل، وأنا دائما أحاول أن أركز أكبر مقدار ممكن للمطلب أي كان، كأنني أدافع عنه. هذا شاهد مهذب. زعمنا هناك أن ذكرها سلام الله عليها لم يأتي في مورد كذا ومورد كذا، مثلا موت أمها وموت أخيها وموت أبيها وأي شيء من هذا القبيل، في حين أنه هذا قابل للمناقشة. لا، في الحقيقة ورد شيء كثير، ليس كثيرا جدا، لكن المهم أنه ورد ذكرها متعددا قبل واقعة القتل، ولا ينبغي غمط حق مثل هذا الورود الذي حصل ووصل، لكنه تفاصيله ليس الآن وإنما في محله. سوف أذكر الوجوه واحدة ولعلي أناقشها بمقدار ما هو ممكن. فالآن ندخل في هذا الشيء بالفكرة العامة للوجوه التي الآن أشرت إليها، وهو أننا إذا سلمنا الآن نسلم يعني مع التنزل عن بعض الوجوه الآتية، نسلم أن ذكر زينب سلام الله عليها لم يأتي في كثير من الموارد، فلماذا لم يأتي في تلك الموارد؟ مع العلم أنه من المناسب ذكرها بطبيعة الحال وشغلها هاي أسرتها هاي، فإذا مثلا مات أخوها أو مات أبوها أو شيء من هذا القبيل وهي كأنها لا تعلم ولا تدري، فتكون كأنها غير موجودة. هذا يمكن جوابه على عدة مستويات. المستوى الأول أن مقتضى التعارف الاجتماعي الدنيوي والديني، الدنيوي والديني لمجتمعات الشرق، وخاصة المجتمعات المتقدمة القديمة المتقدمة زمانا كعصر صدر الإسلام وما بعده، وخاصة لدى المتشرعين والمتورعين، فضلا عن
عن المعصومين سلام الله عليهم أنفسهم. ماذا؟ توجد ظاهرة موجودة وهو العزل والفصل بين الجنسين، الرجال والنساء، وأن المجتمع بيد الرجال وليس للنساء فيه نصيب، وإنما لهن مجتمعهن وعلاقاتهن الخاصة. والمهم أن المرأة ينبغي أن تنفصل تماما عن مجتمع الرجال ولا تكون تحت الأضواء ولا النقول التاريخية. ومن الناحية الإثباتية لو صارت أي وصول النقل والخبر يكون وجودها كعدمها، لا يعرف أحد عنها شيئا إلا خاصتها الذين يعيشون في بيتها وأسرتها، وأما الآخرون فينبغي أن يبقون جاهلين بها حتى بولادتها وطفولتها وشبابها ما لم تقتضي المصلحة والحاجة الماسة أو الضرورة الدينية أو الدنيوية إلى ذلك، وإلا الأصل هو هذا، هو كأنما الخفاء التام لجنس النساء. ومقتضى القاعدة عندهم هو تركيز الفصل بين مجتمع النساء ومجتمع الرجال. ومن الواضح أن النقل التاريخي إنما يحصل في مجتمع الرجال. من الذي يؤلف الكتب، ومن الذي مثلا ينظم الشعر، ومن الذي يكتب المقالات، ومن الذي يروي الروايات عن الأئمة. أكثر من 90% منهم، أكثر من 99% منهم إنما هم الرجال. فمن الطبيعي أن يكون خاليا عن ذكر النساء كائنة ما كانت إلا أقل القليل، ولم يكن الحال على ما هو عليه الآن من بروز النساء واختلاطهن بالرجال وتجولهن في الشوارع والمشارع والأسواق، فضلا عما هو أكثر من ذلك أعاذنا الله من كل سوء. وبطبيعة الحال ينتج ذلك أو ينتج من ذلك الكتم والتعثيم باللغة الحديثة على كل أخبار النساء من قبل المعصومين سلام الله عليهم، إلا في حدود مقتضى المصلحة نشره، وإلا فالمسألة مكتومة. ومما يشير إلى ذلك قول من يقول في بعض الروايات بما مضمونه نقلوه إخوان بالأمس وأول أمس إني جاورتهم 20 سنة فلم أسمع لزينب اسما ولم أرى لها ظلا أو نحو ذلك. وكذلك الرواية التي تقول أن أبوها أن أمير المؤمنين والد زينب صلى الله عليه كان يخرجها ليلا إلى المسجد في الكوفة أو في المدينة على اختلاف النقل، فيطفئ أو يخفض السراج أو أضوية الأسرجة من أجل أن تتعبد في الظلام ولا يراها أحد من الرجال. وكذلك الرواية التي تقول على ما ببالي أن النبي صلى الله عليه وسلم سأل الزهراء سلام الله عليها أنه ما هو أحسن صفة للمرأة، قالت أن لا ترى رجلا ولا يراها رجل، والمعصومين سلام الله عليهم ملتزمين في جانب نسائهم بذلك، ملتزمون في جانب نسائهم بذلك. بين قلت هذا في الحقيقة يشكل مشكلة فكرية انقسم لها المتشرعة والمفكرون الدينيون انقساما معتدا به. هل أنه الحجر والصيانة كما هو الآن دعمناه ويدعمه عمليا عمل الأئمة سلام الله عليهم، أو لا التجارة ونفع المجتمع والوظيفة وغير ذلك وأصعد وانزل بالنسبة إلى المرأة هذا من المباحات بل من المطلوبات لأجل أنها تنفع غيرها وتستفيد وتفيد. وهذه
سلسلة من الأفكار التي تسمى بالوعي الإسلامي يدعم هذه الجهة، وهو اشتغال المرأة بالعمل في حدود شنو؟ في حدود الأدب الشرعي طبعا، والبعد عن التفاهات والجنسيات والالتزام بالحجاب ونحو ذلك. لا بأس أن تعمل المرأة، ليس فيه حرمة، وكلنا نعلم أنه ليس فيه حرمة، في حين أنه يبدو أن المسألة ليست كذلك، أن لا ترى رجلا ولا يرى رجل، هذا باب ثاني. فإن دخلنا هذه الباب انسدت في شذرات، يعني أحدهما ذلك اتجاه نظري لا أقل، والاتجاه النظري ينتج اتجاه عملي طبعا، ليس قوترة، فمتضادان، اتجاهان متضادان. وفعلا يعني كأنما كل مجموعة من الناس يحملون فكرة إما هذه وإما هذه، وهي إلى حد ما متخالفة، وربما بعضهم يعترض على الآخر. فنحن من هنا ينبغي أن نوقع الصلح بين هاتين الطائفتين المتنازعتين. في الحقيقة نقول من هذه الناحية أن مسلك الصيانة والحجر وصح التعبير للنساء مسلك استحبابي أخلاقي وليس لزوميا، وحاشا للدين لاحظوا أن يعاتب أي شخص اتخذ هذا المسلك له ولأهله. يعني قبل واحد يقص عن مرته واخته وأقنعهم وقعدهم بالبيت، مجرم في نظر الدين وجاني على المجتمع في نظر الدين، إنما هو عامل بالنصيحة الاستحبابية والأخلاقية والرجحان الذي عليه الدين وعليه مسلك المعصومين والمتدينين لا أكثر ولا أقل. هذا كإشكال نوجهه إلى من يعتقد بتلك النظرية، أنه لا بد من هذا، أنه شغلوا نساءكم رحمكم الله. لا تعفون من الإلزام، تعفون. نعم هو جائز وليس بلازم، شنو بنذير بأمر. إن مسلك الصيانة مسلك استحبابي أخلاقي وليس لزوميا، محاشا للدين أن يعاتب أي شخص اتخذ هذا المسلك له أو لأهله. وأدل دليل على ذلك ما روي عن الزهراء سلام الله عليها، كان هناك أنا كاتبه هناك ذكرته قبل قليل، حين سألها أبوها عن أفضل صفة للمرأة قالت أن لا ترى رجلا ولا يراها رجل، أي من لا يكون من المحارم. بل لعله بعض المتعصبين حتى بالنسبة إلى المحارم، ومقتضى إطلاق العبارة رجلا يعني إلا زوجها وليس كل أحد. وهذا زيادة، أي زيادة شنو في الحقيقة؟ زيادة في الزهد، هذا جانب زهدي وأخلاقي عالي بالنسبة إلى المرأة، وليس كل مرأة تستطيع أن تكون زاهدة، لأن فيه رياضة نفسية وإعراض عن الدنيا بطبيعة الحال، وليس مطلوب من كل النساء عمليا، ونظريا مطلوب من كل النساء طبعا، لكنه من الناحية العملية لا يكلف الله نفسا إلا وسعها بطبيعة الحال. وأغلب النساء الآن لا يتحملن إلى هذه الدرجة من الصيانة. إذا الله تعالى وفق إلى تربيتهم هذا باب آخر. لو تصورنا مجتمع المتقين كيف نصورهم؟ كلهم متقين، أو مجتمع أكثر من ذلك، لأنه أنا ذكرت في وأنت أنا كنت أحاول عليك في الملك، ذكرت في موسوعة الامام المهدي أن الاتجاه، أن الإرادة الإلهية الاقتضائية طبعا ماشية إلى نحو اتجاه إيجاد المجتمع المعصوم، أن كل أفراده إما معصوم أو بالتربية التي توصله إلى الأصل. أحد الشاهد معين ولا نساءهم شلون يصيرن؟ انت فرعنات أو فرعونات؟ لا طبعا يلتزمون بهذه الصيانة أكيد، ليس لهم أي عمل خارج أو مع الأجانب بقليل أو بكثير. نعم إذا تصورنا المجتمع بهذه الصورة، وهي صورة صحيحة وحق، ولكنها متدنية، والكمال لا متناهي، فيه ما هو قليل وفيه ما هو كثير، وهو أننا نتصور
مجتمع مسلم مطبق للواجبات فقط وللمحرمات فقط، هذا والباقي ما يخالف، مطلق بنفس العنان، لا بأس، ليس في ذلك من حرمة أن تعمل المرأة أي عمل مناسب مع وضعها الديني والاجتماعي جيد، لكن هذا مستوى وذاك مستوى، وكلاهما صح وكلاهما مأجور عليه ومذكور ومأجور، ولكنه بطبيعة الحال أنه ذاك كثير يفرق وأعلى من هذا المستوى. لاحظوا إذن أيضا من الضروري أن نشير إلى هذه الجهة. شوفوا أي من النظريتين من المصلحة أن يدعى لها وتعلن في أيامنا هذه. طبعا النظرية التي يتحملها الناس، أي شنو؟ أي الفكر العالمي المعاصر، وليس التي لا يتحملون. تشتغلوا بالله لا عندما ترى رجلا ولا يرى رجل، إذا نحن نكفر بكم وبكل عقائدكم، لا، تكلموا مع الناس بقدر عقولهم. فهذا الذي شنو؟ هذا الذي نقول أنه تعرض محاسن الإسلام مثلا على من هو ليس بمسلم وإلى آخره، ليس هذا من محاسن الإسلام التي يتحملها، لأنه لا يعتبرها من المحاسن إطلاقا. فنحن أمام المد المادي أو الرأسمالي أو الاستعماري أو اليهودي أو النصراني الآن ليس لنا أن نبلغ النظرية الرئيسية، لا، قولوا أن المرأة يجوز أن تعمل وأنها تشارك الرجل وأنها تنفع المجتمع، لكنه في حدود ما تتأدب بأدب الله وأدب رسوله والواجبات الدينية من الحجاب وغيرها، وعدم مثلا القول الزائد ذلك الذي هو منهي عنه في الآية الكريمة. وأما أكثر من ذلك فهو مباح، وإذا كان مباحا فالدنيا مفتوحة أمامها على مصراعيها. وكذلك شيء آخر أيضا قالوه وإلى حد ما هم له منشأ انتزاع ديني، أنه المهم هو الحجاب وليس المهم هو لبس العباءة السوداء. فإذا جوزنا كما هو المشهور، وأنا أقول به كشف الوجه واليدين، وهذا يكفي للعمل من هذه الناحية، تلبس حجابا تكشف فيه هذه الأعضاء الظاهرة وتعمل، لا بأس بذلك. وسبحان الله العمل بالنسبة إلى المرأة جيلا بعد جيل موجود، لم ينقطع إلا يكون تقعد بالكونديشن في دائرة في ناطحات السحاب، ليس هكذا. العمل في البستان موجود، والعمل في المزرعة وفي الدكان وفي أي شيء آخر موجود، وكذلك تستقي من بئر أو تحش حطب أو أي شيء، هذا مستمر عليه جيلا بعد جيل، وليس هناك نكير من قبل المعصومين سلام الله عليهم، كأنما هذا يشبه أن تكون سيرة متشبعية وإن كان في النفس منها شيء، ولكنه بالأخرى هي سيرة عمليا موجودة. لا أقل أن علماءنا في عصر الغيبة جيلا بعد جيل لم يستنكروها. ليش؟ لأن المفروض يعني حملهن على الصحة أنهن لم يعملن محرما من هذه الناحية. كله عمل المرأة، وعمل المرأة مشروع في الإسلام، وملكيتها وميراثها ترث وتورث والى آخره، وتبيع وتشتري وتؤجر وترى وعقد النكاح، وكذلك مثلا بمؤسسة العبيد والى آخره، كله سواسية بالنسبة إلى النساء والرجال. وكذلك بالنسبة إلى الآية الكريمة التي ربما لا أحفظها، أن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والى آخره، والقانتين والقانتات والمتصدقين والمتصدقات لهم كذا شنو من الأجر. وأيضا القرآن لم ينطق إلا بالتساوي بين حقوق المرأة وحقوق الرجل عبيدي، ولكنه أريد أن شوي ألتفت إلى ذاك الصوب، هل قايل والعاملين للدنيا والعاملات للدنيا؟ ما قايل، لكنه بالأخرى نحن إذا أردنا أن نمشي الفقه على ظاهره على طبيعته التي يتحملها الناس، ليس لنا أن نتكلم إلا هذا الحديث، وهو حديث حق، إلا أنه مع ذلك درجات الكمال لا متناهية، ولن يصلوا إلى درجات الكمال إلا إذا بطلوا من التلويص الذي هم به. طبعا حتى لو كان شيء، حتى لو كان التزاما أو مع الالتزام بالواجبات وترك المحرمات، لأن مع ذلك شنو؟ التزام بترك المستحبات وفعل المكروهات والمرجوحات بطبيعة الحال، وهو أمر هم يعترفون به بطبيعة الحال، ومن هذه الناحية هم مقصرون، لكنه مع ذلك ليس هناك
أحد سوف يقول لهم أنكم تستحقون الجحيم، لأن الجواب هو أنه أنا عملت كل الواجبات وشنو تركت كل المحرمات وهذا يكفي. كفي من نسويها شخصية ونسويها دينية وهذا كل إشكال. ده عمل غير النفسية الدين قوامه ونواهي عليه غير النواهي عليه يعلم بعض الصلاة لعله واجب عليه لعل هذه الأمور التي كانت مزكى في عصر المحاضرة على الإمام المقصود راجحا عليه لا إيه، ولكنه هل يستطيع أن يقول للمجتمع طبقوها؟ أثر المجتمع ما ذاك الوقت هم لا يتحمل في تطبيقهم هذين في تطبيقهم إيه طبعا زين تتحملوها أكيد تسوي طبعا إيه أكيد. يعني غلطا مسلمة يبدو هكذا وغلطا كيف كما تفضلت لكن لماذا تنحت أن يزيد إلى حتى لا يخرج عن الإسلام هذا أريد قدمتم لكن تسأل ورد أنا أقرأت بخط كأنه مثلا سؤال مثلا لماذا موجود تشرع إلى غير مسلمان معنا كيف تكون في الأرض لكن تعرف كأنه يعني أقوله كأنه مالي فات الوقت مالي على كل حال إذا ذكرت أقوله لا بأس. كل وجودها مستثنات من هذه القاعدة، لأن المصلحة تأكيد إثباتا وإبلاغ أهميتها إلى الناس. ولولا هذا ما تحليل يعني عندك إنما لا بأس. حواء زينب عليه السلام ما ظهرت في هذه الفترة لبروز
يعني فحكم عليها قبلا لكي تشتهر بعد النوم لازم تشتهر وقد تشتهر في شرط لكن مو تشتهر وإنما اعتماد السلام عليه السلام عليها في العائلة وتوكلها بالبحث. هذا لا دخل له بهذا السؤال. يعني فعلا كان يقصد أن عدم الوجود لا يدل على عدم الوجود ممكن أن تجعل الوجدان لا يدل على عدم